أنا ياما تحاورت مع يعني زميلات في جامعة في شغل إنه لابسة الحجاب إزاي، ودايما تيجي نفس الإجابة: لابساه ليه؟ لو خلعته وأحس إني عريانة. طب ما هو لو خلعته وأحس إني عريانة معناها إنك مغصوبة لأن بتقولي أنا لابساه مختارة. لا، ما هو اللي بيلبس حاجة مختار بيقدر جدا إنه يخلعها مختار، ما فيش أي مشكلة. لكن لما بتقولي أنا لو خلعت الحجاب أحس إني عريانة، يبقى أنت مليانة ضغوط نفسية وعقد أنت مش واخدة بالك منها أصلا، ما فكرتيش فيها أصلا، تسربت ليكي كده. وده اخطبوط الحجاب هو كده، إن الأول أنت مش محجبة، بتبص حواليك تلاقي بنت خالتك محجبة، بنت عمتك محجبة، أصحابك اللي في الجامعة محجبات، تلاقي واحدة جديدة اتحجبت كلهم يقول الله ألف مبروك يا رشا، ده أنت وشك منور، ببوسك يا جميلة، إيه الحلاوة دي؟ وتلاقي واحدة خلعت الحجاب عمالين يبصوا لها كده: هو إيه؟ في إيه؟ إيه اللي حصل لك؟ ليه كده؟ ده لسه ما فيش بقى لا إقامة حد ولا جلد ولا حد قرب لها دينيا، بس النظرات من النساء زي في الشوارع في مصر عندنا. اسألوا أي واحدة مش محجبة في مصر لو في الشارع أو في المترو كم مرة بالضغط المجتمعي خلاها تضطر انها تلبس الحجاب. النظرات بقى، ان داخله المترو تبص تلاقي مجموعه من النساء راحوا توجهوا اليها كده، يعني حسبه وصايه: يا اختاه وما ينفعش وكده وحرام مش حرام وبتاع. تركب تاكسي، يروح سواق التاكسي وهي داخله التاكسي: استغفر الله العظيم. الاشارات دي كلها انه انت شخص غير مرغوب فيك. وفي اسوأ الحالات بيشدوها من شعرها في الشارع، تيجي معديه كده تبص تلاقي حد راح شايلها من شعرها، يا نهار اسود. يعني بيبعتوا لها رساله: مش هتحس بامان طول ما انت مش ماشيه على قواعدنا احنا. وبعد كل ده يجي يقول لك دي لابسه الحجاب مقتنعه ولابسه الحجاب بناء على رغبتها هي. لا، هي بتقرا الجو العام وعارفه ان لا مكان لها بدون الحجاب، وعارفه انها هتكون منبوذه ومكروهه بدون حجاب، وهتبص لها كقطعه لحم بدون حجاب. ويكفي المثل القذر اللي بيستخدموه الاسلاميين دايما، ان هو يقول لك قطعه الحلوى وورقه السلوفان. الشيخ الشعراوي هو قال ان لما قطعه الحلوى او قطعه اللحم، لو عملت قطعه لحم، حطيت قطعه لحم مكشوفه، هيجي عليها بقى الذباب والقطط او بيقول يعني في الحالتين بيقول للمرأة انت قطعة لحم، وبيقول الراجل انت ذباب. بيحتقرهم الاثنين. هي دي الرسائل. ودي يعني عقدة بتيجي وراها عقدة بتيجي وراها عقدة. لما بخوف المرأة من جسدها يعني بقضي على 60-70% من إمكانياتها، لأن المرأة روح وجسد. لما أنا أحيد الجسد تماما أغطيه. أنا مرة قلت كلمة وزعلوا مني الناس، قلت أنا بعتبر الحجاب كفن للمرأة، كفن تتلف فيه كده بالأبيض يا جمالك، إنه تحتجب عن المجتمع، تبعث رسالة إن اللي مش محجبة عاهرة، حتى لو ما قالتهاش بلسانها، اللي لابساه بيقول كده. حريتي ان لما انت بتقول لي لبست الحجاب هتخش الجنة، ما لبستهوش هتخش النار. حريتي اللي لسه موجودة بعد كل ده. حريتي ان انت لو لبست الحجاب كل المسلمين اللي حواليك يفتخروا ويباركوا لك وياخدوك بالحضن ويقول لك وشك منور، ولو خلعتيه ينبذوك ويبصوا لك نظرات كأنك ارتكبت فعل فاضح في طريق عام. يبقى حرية ايه وحرية اختيار ايه؟ وبتضحكوا على نفسكوا ازاي يعني؟